أوديولابي، شارك المعرفة. ياتيكم برعاية دورة تعلم التعليق الصوتي مع مروان بن حفصية. خطوتك الأولى لتعلم التعليق الصوتي وفن الإلقاء. التحق الآن بالدورة عبر الرابط في صندوق الوصف. أوديولابي تقدم بودكاست بعنوان التخطيط المالي الشخصي، دليلك المرشد لحياة مالية سعيدة. في عصر تتزايد فيه متطلبات الحياة بشكل غير مسبوق، أصبحت المصاريف كثيرة والالتزامات عديدة، فلا تحل نهاية الشهر إلا ويكون الراتب قد تلاشى. أما الادخار فقد أضحى أملا بعيد المنال لدى الكثيرين، لذلك ظهرت الحاجة إلى التخطيط المالي لتدبير الأمور المالية سواء الشخصية أو الأسرة. التخطيط المالي مفهوم كبير يتضمن أمورا عديدة مثل تدبير الصرف والادخار والاستثمار والتخلص من الديون وكيفية بناء موازنة مالية مثلى للفرد أو الأسرة وأنواع التخطيط المالي. ومع ذلك فأنت لست بحاجة إلى أن تكون خبيرا ماليا حتى يكون لديك فهم قوي لما تعنيه كل هذه المفاهيم. وليس من الضروري كما يعتقد البعض أن تكون صاحب أعمال أو ثروة كي تتقن إدارة أمورك المالية، بل تحتاج فقط إلى فهم بسيط لأساسيات ومبادئ التخطيط المالي حتى تتمكن من إدارة شؤونك المالية لتعيش حياة طيبة ومستقرة لك ولعائلتك. استخدم هذا الدليل الشامل لاكتساب فهم أعمق للتخطيط المالي وتبدأ في بناء أساس مالي متين. أولاً، أهداف التخطيط المالي. حياة مستقرة. يرتبط استقرار الأحوال الشخصية للأفراد والأسر إلى حد كبير باستقرار أحوالهم المالية، وترتبط الأحوال المالية بالتخطيط المسبق لها. فالتخطيط المالي السليم شرط لا غنى عنه إذا شاء المرء درء المتاعب الاقتصادية وتحسين أوضاعه باستمرار وصولا إلى سن التقاعد الآمن والمريح. قرارات مالية سليمة. يساعد التخطيط المالي الأفراد والأسر على إدارة الموارد المالية بفاعلية وتحسين اتخاذ القرارات المالية البسيطة منها والمعقدة، ويساعد أيضا على التحكم بالشؤون المالية وتجنب القرارات غير السليمة مثل الإفراط في الاقتراض أو الاعتماد على الآخرين لتدبير النفقات الشخصية. تنمية الثروة. وبنفس الضرورة يكون الشخص الذي يملك تجارة وثروة بحاجة لاتخاذ إجراءات وتدابير للمحافظة على ثروته وتنميتها حسب حاجاته وإمكانياته وصفاته الشخصية، بالإضافة إلى سهولة نقل هذه الثروة إلى الأجيال القادمة وعدم تناقصها. التخطيط المالي هو خريطة الطريق والدليل المرشد نحو حياة مالية سعيدة. إن التخطيط المالي الشخصي أحد المكونات الأساسية في التمويل الشخصي، والذي لا يستطيع الفرد الاستغناء عنه، حتى لو لم تكن صاحب مشروع وليس لديك أي تجارة. من المهم جدا أن يكون لديك سيطرة وتحكم بأموالك الشخصية. وتختلف الحاجة لتخطيط المالي الشخصي من فرد إلى آخر، فالبعض لديهم عدة حاجات مالية وتختلف هذه الحاجات باختلاف البيئة والظروف. إن التخطيط المالي الشخصي هو الطريق الأمثل لإدارة دخلك الشهري أو الأموال التي تمتلكها بشكل عام. سنستعرض معا الخطوات الأساسية لتدبير أحوالك المالية الشخصية. أولاً، الانضباط هو المفتاح. ربما كنت تعيش فوضى مالية عارمة طوال الفترة السابقة، لذلك لن يكون طريق التخطيط لأمورك المالية مفروشاً بالورود، ولكن يحتاج الأمر منك بالفعل إلى عزيمة ونية صادقة للتخلص من هذه الفوضى وتنظيم أمورك المالية. إن العمل وفق المخطط المالي الشخصي قد يكون في بدايته شاقاً، ولكن هناك ثمرة لذيذة وحصاد وفير إذا ما التزمت بالتخطيط دون ملل أو تعب. فالانضباط والالتزام هو ما سيساعدك بالفعل على تذليل المصاعب وتمهيد الطريق نحو الاستقلال المالي الشخصي. ثانياً، الحذر من الاقتراض.
إن العدو الأول لمستقبلك المالي هو الاقتراض، فقد أصبحت الحياة في هذا العصر معقدة بسبب المغريات التي تحيط بنا من كل جانب، وكثرة المتطلبات وتزايد الإقبال على الكماليات التي غالبا ما تكون تكاليفها أكثر من الدخل الشهري للفرد. تجنب الاقتراض إذا لم تكن مضطرا لذلك، ولا تقترض فقط لشراء بعض الكماليات كشراء سيارة جديدة أو السفر للترفيه أو لتجهيز غرفتك وتجديدها أو لتجديد هاتف كل 3 أشهر على سبيل المثال. يجب تجنب الأعذار التي لا يمكنك اعتمادها فقط لتقترض مالا. ثالثا، رفع مستوى الوعي المالي. يوجد الكثير من الدورات والمحتوى الإلكتروني على الإنترنت باللغة العربية والإنجليزية التي تهتم بمجال الثقافة المالية الشخصية. تعلمك مهارات الإدارة والسيطرة على أمورك المالية وكيفية اتخاذ القرارات السليمة وتغيير السلوكيات التي تضر بمستقبلك المالي. قد تجد صعوبة في البداية في فهم المصطلحات المهمة والأساسية، لكن مع الوقت ستتمكن من التعامل مع هذه المفاهيم، وبالتالي تتمكن من تعزيز ثقافتك المالية. رابعاً، الادخار ضرورة وليس اختيار. تتعذر الغالبية بعدم كفاية الراتب للادخار، بينما في الواقع ما دام الفرد يملك دخلاً يغطي استهلاكه الشهري فهو فعلياً يستطيع أن يدخر 10% من دخله. إن الادخار ليس مجرد تكديس عبثي للمال وبجشع كما يفسره البعض، بل عملية واعية لتأمين مخصصات مالية لمواجهة الحاجات المالية للمستقبل، سواء الاعتيادية أو الطارئة المستقبلية. الادخار هو نظام لتقليل صدمات الحياة وتحسين جودة حياة الأسرة، ويظهر ذلك جليا في أوقات الطوارئ المالية والأزمات غير المتوقعة. ونحتاج أيضا إلى ادخار المال للأمور التي يمكن توقعها كذلك. على سبيل المثال، توفير المال اللازم لامتلاك منزل شخصي، فإن كنت قد ادخرت المال الكافي لذلك فإنك سوف لن تحتاج إلى الاقتراض، أو على الأقل لن تكون مضطرا إلى اقتراض كامل كلفة تملك المنزل. سنحتاج للادخار لتعليم الأبناء خصوصا في مراحل الدراسة العليا وغير ذلك من الحاجات المستقبلية. خامسا، التخطيط للاستثمار. إن الشخص الفاشل من الناحية المالية هو الذي يفكر فقط في الراتب وكيفية إنفاقه، بينما الشخص الطموح لا يسارع بإنفاق كل دخله هنا وهناك، بل يحاول أن يسخر جزءا منه للاستثمار. وتوجد العديد من الخيارات الاستثمارية الأمثل ولو كانت انطلاقا من رأس مال صغير. إذا لم تكن مواردك المالية تسمح الآن بالاستثمار فلا مشكلة، كل ما عليك هو تفعيل الادخار لبناء رأس مال يمكن استثماره في المستقبل. التخطيط المالي للأسرة. في كثير من الأحيان نشعر وكأن جيوبنا مثقوبة، نجني المال ولكن لا نعرف كيف يتم صرفه. ينتهي الراتب قبل نهاية الشهر، هذا لسان حال الكثير من الأسر. أصبحت كل أسرة في الوقت الراهن بحاجة ماسة إلى تطبيق موازنة الأسرة وفق مبادئ التخطيط المالي السليم. ومن الناحية العملية يعني التخطيط المالي للأسرة وضع الخيارات والاحتمالات في الوقت الحاضر والتي يمكن أن تؤدي إلى نتائج إيجابية وجيدة في المستقبل، بما يضمن تأمين الحاجيات المالية للأسرة في الوقت الحاضر ومستقبلا. وتندرج الحاجات المالية ضمن نوعين: أولا، الحاجة للمال لمواجهة حدث معروف مسبقا، ولمواجهة الأحداث المعروف حدوثها مسبقا أو الممكن التنبؤ بها. يجب تجميع وادخار المال لمواجهة هذا الهدف ولفترة محددة تنقضي بتحقق الحدث. مثال ذلك معرفتنا لموعد سداد قرض حصلنا عليه، كذلك دخول المدارس والجامعات، حيث يبدأ الأهل بالادخار منذ فترة وصولا إلى وقت دفع الرسوم المدرسية أو الجامعية، أو لوضع ميزانية ومخصص لدفع المبلغ في وقت محدد حتى الادخار لزواج أبنائهم في المستقبل، ولكن دون تحديد موعد لهذا الحدث السعيد. معظم الخطط المالية لمواجهة الحاجات المعروفة مسبقا تكون مصممة للاستفادة منها والحصول على المال خلال فترة حياة هذا الشخص.
ثانياً، الحاجة للمال لمواجهة حدث غير معروف مسبقاً. الحاجات التي لا يمكن التنبؤ بها هي كثيرة، قد تحدث أو لا تحدث، منها المرض والإعاقة أو وفاة الأهل قبل نضوج الأبناء أو البطالة. وبالتالي هناك حاجة كبيرة للفرد أن يحمي نفسه وعائلته من هذه المخاطر، وأن يكون متأكداً أن فوائد خططه المالية والبرامج المتعلقة بها ذات عائد يكفي حاجات عائلته. إن التخطيط المالي للأسرة أساس تحقيق الاستقرار الأسري، وفيما يلي تقديم أهم الخطوات القابلة للتطبيق على مستوى الأسرة. أولاً، تقييم الوضع المالي. أول ما ينبغي القيام به لإعادة التوازن المالي للأسرة هو معرفة الوضع الحالي. فلن يستطيع أن يخطط أحد مادام لا يعي جيدا نقطة الانطلاق، مثلا مقدار دخل الأسرة، حصر جميع الديون وجدولتها وتصنيفها حسب ما يجب تسديده بأقرب وقت وما يمكن تأجيله، وما هو حجم الإنفاق الشهري، وما إذا كان هنالك أي أمور يمكن الاستغناء عنها أو ترشيدها. ابدأ بدراسة الموقف وكتابة النقاط التي على الأسرة أن تنفذها لتذليل العقبات وبداية بسط الطريق أمام التنظيم المالي، وأول خطواته إعداد الموازنة الشهرية. ثانياً، الموازنة الشهرية للأسرة. القاعدة الذهبية في الموازنة الشهرية تفيد أنه لا يتجاوز السكن ثلث الراتب، ولا يتجاوز الترفيه 10%، ولا تتجاوز الحاجيات الأساسية 40%، والنسبة المتبقية توجه للادخار. طبعاً يمكن تغيير هذه النسب حسب ظروف كل أسرة، لكن أي خلل كبير في النسب فتكون هناك مشكلة تحتاج إلى حل. الموازنة الناجحة تحدد على ضوء الأولويات وليس بناء على المنافسة الاجتماعية المزيفة، فلا ينبغي أن تقارن الأسرة وضعها بالآخرين، فكل أسرة تختلف احتياجاتها. فقد يكون شراء سيارة مجرد كماليات يمكن الاستغناء عنها، بينما أحد الجيران هي من الأساسيات لوجود مريض لديهم في البيت أو أي ظرف آخر. ثالثاً، وضع الأهداف المالية. إن من مبادئ التخطيط المالي الأساسية تحديد أهداف مالية واضحة وواقعية، وتختلف الأهداف المالية من أسرة إلى أخرى، فهناك من يسعى للتخلص من الديون، وهناك من يطمح لزيادة دخل الأسرة أو الدخول في استثمار معين. مثال على هدف مالي، مثلا أن تقول بأنه حتى نهاية هذا العام سيتم القضاء على الديون أو تخفيضها بنسبة 50%. ومن شروط رسم الأهداف أن يكون الهدف واضحا ومحددا وقابلا للتطبيق، فلا ينفع أن نضع هدفا عاما فضفاضا مثل أن تقول الهدف هو تحسين الوضع المعيشي، ولا يصح أن تترك الأمور بدون مدة زمنية محددة، وأن يكون الهدف قابلا للتحقيق وفقا لإمكانياتك. فالأهداف الكبيرة جدا مستحيلة التنفيذ قد يكون لها أثر عكسي على تثبيت الهمة لعدم القدرة على تحقيقها. رابعاً، تأمين غلاف مالي للطوارئ. هناك ظروف غير متوقعة يمكن أن تؤثر سلباً على الميزانية بالرغم من التخطيط الجيد لها، فقد تحدث أمور لا يمكن التنبؤ بها ويجب التحوط لها، وهي كثيرة وهي قد تحدث أو لا تحدث، كالمرض أو عطل السيارة أو البطالة، وهذه الحالات لا يمكن لأي شخص أن يتنبأ بحدوثها، إلا أنه رغم ذلك تترك أثرها المالي السلبي على الأسرة في حال حدوثها، مما يفرض الحاجة إلى حماية الأسرة من هذه المخاطر. وفي هذا الباب ينصح الخبراء بتخصيص غلاف مالي للطوارئ، والمبلغ المثالي يساوي مجموع رواتب 6 أشهر إلى سنة. خامساً، إشراك الجميع في التخطيط. على أفراد الأسرة المشاركة والتوافق على موازنة الأهداف المالية لضمان تحقيقها بشكل جيد. يؤكد المهتمون بالشؤون المالية للأسرة على ضرورة إشراك أفراد الأسرة جميعهم، وأخذ آرائهم ومقترحاتهم للتخطيط للمستقبل يحقق التفاعل الإيجابي مع الميزانية المقترحة للأسرة، ويكفل في نفس الوقت تحقيق الأهداف التي وضعت في الأساس لها الميزانية. إن تفاهم جميع أفراد الأسرة لأهداف الميزانية وإشراكهم في إعدادها سيخلق نوعا من التفاهم، وسيقلل من الاندفاع لشراء الحاجيات التي قد لا تكون ضرورية وليس لها بند يسندها في الميزانية. إلى اللقاء.